إن شاء الله. اللهم الله أجورنا وأجوركم. استريح مأجور إن شاء الله. رحلوا وما رحلوا وهيل ودادي إلا بحسن تصبري وفؤادي وخلت منازلهم فها هي بعدهم قفرى وما فيها سوى الأوتاد ولقد وقفت بها وقفة مولهن وبمهجتي للوجد قد حزنادي أبكي بها طورا لفرط صبابتي وأنوح فيها تارة وأنادي لهفي وهل يجدي أسى لهفي على موسى بن جعفر علة إيجادي ما زال ينقل في السجون معانيا عض القيود ومثقل أصفادي قطع الرشيد عليه فرض صلاته قسرا وأظهر كامل الأحقاد حتى إليه دس سما قاتلا فأصاب أقسى منية ومرادي وضعوا على جسر الرصافة نعشه وعليه نادى بالهوان منادي من صبري جزع سجاني وعداي من صبري جزع سجاني وعداي يا شيعة وياكم على الجسر وعداي وعداي الأجل مني قرب واقترب وعداي صيحوا ما تمام الجعفرية صيحوا ما تمام الجعفرية نوروا قلوبكم ذكر محمد وآل محمد.
فضل مستهل. الله يحفظكم إن شاء الله. رتب نفسك مأجور إن شاء الله. قربوا قرب وسط المأتم مأجور إن شاء الله. تربوا من المنصة مأجور إن شاء الله. ينادي الكاظم لن أنحني هيهات. ينادي الكاظم لن أنحني هيهات. لن ينفع قيد وسجون. ارحل ارحل يا هارون. لن ينفع قيد وسجون. ارحل ارحل. ارفع يدك ارفعها الكل ايده فوق. ينادي الكاظم لن أنحني هيهات. ينادي الكاظم لن أنحني هيهات. لن ينفع قيد وسجون. ارحل ارحل يا هارون. وين الشباب؟ لن ينفع قيد وسجون. ينادي الكاظم لن أنحني هيهات. ينادي الكاظم لن أنحني هيهات. لن ينفع قيد وسجون. ارحل ارحل يا هارون. لن ينفع قيد. ارحل ارحل. وين الشباب؟ ارفع صوتك. ينادي الكاظم لن أنحني هيهات. ينادي الكاظم. ارفع يدك ما اشوف. ارفع. لن ينفع قيد وسجون. ارحل ارحل. لن ينفع قيد وسجون. آخر مرة مأجور. ينادي الكاظم لن أنحني هيهات. ينادي الكاظم لن أنحني هيهات. لن ينفع قيد وسجون. ارحل ارحل أجور. لن ينفع قيد. ارحل ارحل. ينادي الكاظم لن أنحني هي. الكل يرفع ايده ارفعها. ينادي الكاظم لن أنحني هي. لن ينفع. لن ينفع قيد وسجون. لن ينفع. لن ينفع قيد. إيه يا أصفاد أخبر الجلاد.
صوته الملعون في القرآن أثار، والسماء تبكي للدم الزاكي حينما من قسوة الجلد تقطر. إيه يا أصفاد أخبر الجلاد، صوته الملعون في القرآن أثار، والسماء تبكي للدم الزاكي حينما من قسوة الجلد تقطر. تنحب الجدران تبكي للقرآن، كلما سوت على الظهر تحدار، وبعرش الله تتعالى الآه داخل الطامورة لخسوف البدر والنور المطهر، وبعرش الله تتعالى الآه لخسوف البدر والنور المطهر، لخسوف البدر والنور المطهر. قمر يأفل متعب مثقل داخل الطامورة الظلماء يزجار، آه وحزني ظلمة السجن، آه وحزني ظلمة السجن، أفجعت طه مع الزهرة وحيدار، أفجعت طه مع الزهرة. إيه يا أصفاد أخبر الجلاد، صوته الملعون في القرآن أثار، والسماء تبكي للدم الزاكي حينما من قسوة الجلد تقطر. تنحب الجدران تبكي للقرآن، كلما سوت على الظهر تحدار، وبعرش الله تتعالى الآه لخسوف البدر والنور المطهر، لخسوف البدر والنور المطهر. قمر يأفل متعب مثقل داخل الطامورة الظلماء يزجار، آه وحزني ظلمة السجن، آه وحزني
ظلمة السجن أفجعت طه مع الزهرة وحيدار، أفجعت طه مع الزهرة إذا الظهر انحنى نسى كل العنا، فيهوي ساجدا فذا كل المنى. إذا الظهر انحنى نسى كل العنا، فيهوي ساجدا فذا كل المنى. يناجي ربه فللقيا دنا، إلى فردوسه إلى أزكى هنا، إلى فردوسه إلى أزكى هنا. إذا الظهر انحنى نسى كل العنا، فيهوي ساجدا فذا كل المنى. يناجي ربه فللقيا دنا، إلى فردوسه إلى أزكى هنا، إلى فردوسه إلى. فالظهر من ضرب السياط كاد يكسر، محدودب كالقوس والأضلاع تنخر. أيوة كاظمة. فالظهر من ضرب السياط كاد يكسر، محدودب كالقوس والأضلاع تنخر. والجلد بالقيح امتلى والوجه أصفر. أيوة كاظمة. فواله في على المرضوض ساقه، فقيده الثقيل نادى لانعتاقه. آه فواله في على المرضوض ساقه، فقيده الثقيل نادى لانعتاقه. ضجي يا بغداد ضجي في عراقه. أي وكاظما، أي وكاظما. فالظهر من ضرب السياط كاد يكسر، محدودب كالقوس والأضلاع تنخر. والجلد بالقيح امتلى والوجه أصفر. أيوة كاظما. آه فواله في على المرضوض ساقه، فقيده الثقيل نادى لانعتاقه. ضجي يا بغداد ضجي في عراقه. أيوة كاظما، أيوة كاظما. وبكي للإمام غالوه اللئام، والرزق كان أقسى فالسم انتشر في قلب القمر، والعرش قد تأسى غالوه وحيد ألقوه فريد. قد ألهب النفوس في الجسر انفرد، مغلول الجسد ابن البتول موسى، ابن البتول موسى. وبكي للإمام غالوه اللئام، والرزق كان أقسى
الأقصى فالسم انتشر في قلب القمر والعرش قد تأسى غالوه وحيد ألقوه فريد قد ألهب النفوس في الجسر انفرد مغلول الجسد ابن البتول موسى ابن البتول موسى وابكي للإمام غالوه اللئام والرزق كان أقسى فالسم انتشر في قلب القمر والعرش قد تأسى غالوه وحيد ألقوه فريد قد ألهب النفوس في الجسر انفرد مغلول الجسد ابن البتول موسى ابن البتول موسى ينادي الكاظم لن أنحني هيهات ينادي الكاظم لن ينفع قيد وسجون ارحل ارحل ينادي الكاظم لن أنحني ارفع ايدك ينادي الكاظم لن أنحني هيهات لن ينفع قيد وسجون الفضت عتم والخلق تلتم جنهم بهل لما عدهم يوم ميعاد وهبة لا ما تتصور ممتلي بكل الحبايب جسر بغداد الفضت عتم والخلق تلتم جنهم بهل لما عدهم يوم ميعاد وهيبة المنظر لا ما تتصور ممتلي بكل الحبايب جسر بغداد وجهها ولعيون كلهم ينطرون لحظة ملاقى الحبيب وكل فرح ساد بانت البسمة وفرحة مرتسمة هذه الشيعة ولهم نور الولي عاد هذه الشيعة ولهم نور الولي وجن بالزهرة تجذب الحسرة وجن بالزهرة
الزهراء تجذب الحسرة تصفج الجفن وذايب من هالفاد تلطم على الراس تنتحب يا ناس تلطم على الراس تنتحب يا ناس آه يا شيعة علي من مصاب لأولاد آه يا شيعة علي من الفضت عتم والخلق تلتم شنهم بهاللم عدهم يوم ميعاد وهيبة المنظر لا ما تتصور ممتلي بكل الحبايب جسر بغداد وجهوا لعيون كلهم ينطرون لحظة ملاقى الحبيب وكل فرح ساد بانت البسمة وفرحة مرتسمة هذه الشيعة ولهم نور الولي عاد وجن بالزهرة تجذب الحسرة تصفج الجفن وذايب من هالفاد التم تلطم على الراس تنتحب يا ناس آه يا شيعة علي من مصاب لأولاد آه يا شيعة علي وإجوا بالفاجعة حمامي الأربعة بياديهم جسد وصال ملوعة وإجوا بالفاجعة حمامي الأربعة بياديهم جسد وصال ملوعة جسد نوره يشع وحول الجامعة وفجأة كل محب يجي ويشيع وفجأة كل محب يجي ويشيع ويجو بالفاجعة حمامي الأربعة بياديهم جسد وصال ملوعة جسد نوره يشع وحول الجامعة وفجأة كل محب يجي ويشيع وفجأة كل محب يجي شافوا سلاسل بالجسد ويلي ترضضا متغير الألوان وبالسم يا وسف قضى شافوا سلاسل بالجسد ويلي ترضضا متغير الألوان وبالسم يا وسف قضى وعلى الجسر نادى المنادي آية رافضة يا شيعة علي
هذا الولي الكاظم بعد طول السجن طلع ميت ولا حد غمض بطامور تنصرع وبجسمه آثار السياط تزيد الوجاع يا شيعة علي يا شيعة شافوا سلاسل بالجسد ولي تردده متغير الألوان بالسم يا وسف قضى وعلى الجسور نادى المنادي آية رافضة يا شيعة علي هذا الولي الكاظم بعد طول السجن طلع ميت ولا حد غمض بطامور تنصرع وبجسمه آثار السياط تزيد الوجع يا شيعة علي يا شيعة جينا يا الإمام من بعد الظلام نتمنى نورك يلوح لكن بالألم جرحك ما التأم يا وارث آدم ونوح يا موسى الولي جسمك ممتلي من الدماء والجروح ننظر بالعذاب واهات المصاب جسمك يا ويلي مطروح جسمك يا ويلي مطروح آه جينا يا الإمام من بعد الظلام نتمنى نورك يلوح لكن بالألم جرحك ما التأم يا وارث آدم ونوح يا موسى الولي جسمك ممتلي من الدماء والجروح ننظر بالعذاب وآهات المصاب جسمك يا ويلي مطروح جسمك يا ويلي مطروح جينا يا الإمام من بعد الظلام نتمنى نورك يلوح لكن بالألم جرحك ما التأم يا وارث آدم ونوح يا موسى الولي جسمك ممتلي من الدماء والجروح ننظر بالعذاب وهات المصاب جسمك يا ويلي مطروح جسمك يا ويلي مطروح أصبح الناعي ينادي مات إمام الرافضة وشيعته بقلوبها نار الحزن شبت لظى جاوب واصبحت بغداد كلها على الجسر متجمعة ذاك متشمت وهذا فوق خده مدمعة والقلبي والجنازة على حمامين أربعة فوق ذاك الجسر مد ومهجتك يا مرتضى يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة لا حمامي الأربعة وتبكي لحالتها العدا حول سليمان صارخ من سمع ذاك الندى وقال خبروني ايش صاير
الضاق برحب الفضاء ينادي الكاظم لن أنحني هيا ينادي الكاظم لن أنحني لن ينفع قيد وسجود ينادي الكاظم لن أنحني ينادي الكاظم لن أنحني هي لن ينفع قيد وسجون ارحل ارحل ينادي الكاظم لن أنحني هيهات ينادي الكاظم لن أنحني لن ينفع قيد هم رجال الله أقسموا بالله ليس يحنى رأسهم مثل العبيد مثل ما الكاظم صوتهم صار نرفض الذلة يا حكم الرشيد والدم الثائر يرفض الجائر كلما ينزف دم من وريدي سور تتلى تطلب العدل حاربت هارون بالصبر الحديد حاربت هارون بالصبر الحديد بأسهم ملهم نحن لا نهزم سوف تهوي كل أغلال القيود إن عتى الظلم وسرى الدم ففداء الأرض مليون شهيد ففداء الأرض مليون شهيد هم رجال الله أقسموا بالله ليس يحنى رأسهم مثل العبيد مثل ما الكاظم صوتهم صارم نرفض الذلة يا حكم الرشيد والدم الثائر
يرفض الجائر كلما ينزف دم من وريدي سور تتلى تطلب العدل حاربت هارون بالصبر الحديدي حاربت هارون بالصبر بأسهم ملهب نحن لا نهزم سوف تهوي كل أغلال القيود إن عتى الظلم وسرى الدم ففداء الأرض مليون شهيد ففداء الأرض مليون فكم من أضحية أتت بالتلبية فداء الوطن نفوس زاكية فذا محمودنا بروح سامية بعزم صارخ سيهوي الطاغية بعزم صارخ سيهوي فكم من أضحية أتت بالتلبية فداء الوطن نفوس زاكية فذا محمودنا بروح سامية بعزم صارخ سيهوي الطاغية بعزم صارخ سيهوي إن الشهيد ثورة تحرر الأمم وقطرة من دمه تحطم الصنم إن الشهيد ثورة تحرر الأمم وقطرة من دمه تحطم الصنم والذكره كشمعة تنير في الظلام ما مات الشهيد من أرض سترة التي تعلم الصمود ومن ثباتها الذي قد كسر القيود هي التي قد صرخت هيهات يا حقود ما مات الشهيد ما مات الشهيد إن الشهيد ثورة تحرر الأمم وقطرة من دمه تحطم الصنم أذكره كشمعة تنير في الظلام ما مات الشهيد من أرض سترة التي تعلم الصمود ومن ثباتها الذي قد كسر القيود هي التي قد صرخت هيهات يا حقود ما مات الشهيد ما مات الشهيد قاوم يا همام آلات الظلام واكتب على الجبين نصري قادم زحفي عارم بصولة الوتين أسمع الرشيد قد فاز الشهيد أسمع الرشيد قد فاز الشهيد
إن صاح في العرين درب الشهداء درب العظماء بواسل الحسين بواسل قاوم يا همام آلات الظلام واكتب على الجبين نصري قادم زحفي عارم بصولة الوتين أسمعها الرشيد قد فاز الشهيد إذ صاح في العرين درب الشهداء درب العظماء بواسل الحسين بواسل الحسين إن الشهيد ثورة تحرر الأمم وقطرة من دمه تحطم الصنم إن الشهيد ثورة تحرر الأمم وقطرة من دمه تحطم الصنم فذكره كشمعة تنير في الظلام ما مات الشهيد ما مات الشهيد من أرض سترة التي تعلم الصمود ومن ثباتها الذي قد كسر القيود هي التي قد صرخت هيهات يا حقود ما مات الشهيد ما مات مدها مدها قاوم يا همام آلات الظلام واكتب على الجبين نصري قادم زحفي عارم بصولة الوتين أسمعها الرشيد قد فاز الشهيد أسمعها الرشيد قد فاز الشهيد إذ صاح في العرين درب الشهداء درب العظماء بواسل الحسين بواسل الحسين قاوم يا همام آلات الظلام واكتب على الجبين نصري قادم زحفي عارم بصولة الوتين أسمعها الرشيد قد فاز الشهيد إذ صاح في العرين درب الشهداء درب العظماء بواسل الحسين بواسل الحسين ينادي الكاظم لن أنحنيه ينادي الكاظم لن أنحني هيهات لن ينفع قيد وسجود عجل إلينا يا أبو الثار عجل إلينا يا أبو الثار واحضر هالمصيبة لا تطول الغيبة واحضر هالمصيبة عجل إلينا يا أبو الثار عجل إلينا يا أبو الثار واحضر هالمصيبة واحضر هالمصيبة
حجة الرحمن قوم احضرها المصاب بمصيبة الكاظم نشكي والشعر شاب ما بين السجن قضى عمره والقلب ذاب تالي بالسموم شلون يقضي والنفس غاب محنا من بعد محنا تتوالى بالاحساب اولها من المسمار لحظة عصرت الباب وبحيدر علي الكرار لما راسه ينصاب من بعد الحسن وحسين والعترة والأحباب ما تنحظ يا ابو الشدات يا حامل الكتاب رف الراية يا مهدي زادت فينا الأسباب يا حجة الرحمن قوم احضرها المصاب بمصيبة الكاظم نشكي والشعر شاب ما بين السجن قضى عمره والقلب ذاب تالي بالسموم شلون يقضي والنفس غاب محنا من بعد محنا تتوالى بالاحساب اولها من المسمار لحظة عصرت الباب وبحيدر علي الكرار لما راسه ينصاب من بعد الحسن وحسين والعترة والاحباب ما تنهض يا ابو الشدات يا حامل الكتاب رف الراية يا مهدي زادت فينا الاسباب دمعة وحزن تنخى يا مغوار دمعة وحزن تنخى يا مغوار واحضر هالمصيبة لا تطول الغيبة واحضر هالمصيبة لا تطول الغيبة عجل إلينا يا أبو الثار عجل إلينا يا أبو أجور إن شاء الله قد رفعنا الكف ندعو سائلينا قد رفعنا الكف ندعو سائلينا فرج اللهم عن معتقلينا فرج اللهم عن معتقلينا يا إله الكون ندعوك حيارى أنت فك القيد عن كل الأسارى يا إله الكون ندعوك حيارى أنت فك القيد عن كل الأسارى فقيود الأسر تشتاق انكسارا مثل ما الليل إذا يتلو النهارا ربي فك القيد أرجعهم إلينا ربي فك القيد أرجعهم إلينا فرج اللهم عن معتق فرج شوقنا يروي روايات الفراق في فصول من دموع الاشتياق فمتى يا ربنا يوم التلاقي نلتقي الأحباب في دمع المآقي من أهاليهم دعاء العاملين فرج اللهم عن معتقلينا فرج اللهم عن يا رجانا نشتكي ليلا عبوسا فسجون البغي كم آذت نفوسا إنما الأحرار لا تحني الرؤوسا إننا نحن بنو الكاظم موسى إننا نحن بنو الكاظم موسى سجن موسى الكاظم استرجع فينا سجن موسى الكاظم استرجع فينا فرج اللهم عن معتق فرج اللهم عن يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة وين الشباب
يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة، لا حمامي الأربعة وتبكي لحالتها العدا، أو كاظم العترة بسلاسل جثته متمددة، يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة. حيدر حيدر لا حمامي الأربعة وتبكي لحالتها العدا، يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة، يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة، لا حمامي الأربعة وتبكي لحالة العدا، يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة. عيدها أعلى شباب أعلى. يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة، لا حمامي الأربعة وتبكي لحالتها العدا، وكاظم العترة بسلاسل جثته متمددة، يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة. حيدر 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 كاظم العترة بسلاسل جثته متمددة، على حمامي الأربعة وتبكي لحالتها العدا، يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة، لا حمامي الأربعة وتبكي لحالتها العدا، يا خلق شفتوا جنازة بالحديد مقيدة، باب الحوايج ظل رمي على الجسور، باب الحوايج ظل رمي على الجسور، وشيعة احتارت يا ويلي بالأمر، شيعوا نعشة بمدامع تنهمر، وشيعة احتارت يا ويلي بالأمر. حيدر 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 وشيعوا نعشة بمدامع تنهمر، وشيعة احتارت يا ويلي بالأمر، بالحوايج ظل رمي على الجسور،
وشيعته احتارت يا ويلي بالامور باب الحوايج ظل رمي على الجسر قوم يا ابن العسكري وانشر الراية قوم يا ابن العسكري وانشر الراية علي الظلم والجور لابد لنهاية علي قوم يا ابن العسكري وانشر الراية الظلم والجور لابد لنهاية حيدر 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 قوم يا ابن العسكري وانشر الراية قوم يا ابن العسكري وانشر الراية قوم يا ابن العسكري وانشر الراية الظلم والجور لابد لنهاية قوم يا ابن العسكري وانشر الراية توجهوا لي قوم يا ابن العسكري وانشر الراية آخر مرة مأجور إن شاء الله قوم يا ابن العسكري وانشر الراية الظلم والجور لابد لنهاية علي قوم يا ابن العسكري وانشر الراية الظلم والجور لابد لنهاية قوم يا ابن العسكري وانشر الراية حيدر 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 قوم يا ابن العسكري وانشر الراية الظلم والجور لابد لنهاية قوم يا ابن العسكري وانشر الراية الظلم والجور لابد لنهاية قوم يا ابن العسكري وانشر الراية توجهوا للدعاء دورين إن شاء الله اللهم صل على محمد وآل اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل وسلم وزد وبارك على محمد وآل محمد ثمرة العزاء بارك الله فيكم بقلوب خالصة توجهوا للدعاء أيها المعذب في قعر السجون وظلم المطامير يا ذا السائق المرضوض بحلق القيود ويا ذا الجنازة المنادى عليها بذل الاستخفاف يا أبا الحسن يا موسى بن جعفر أيها الكاظم يا ابن رسول الله إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله
يا وجيهان يا وجيهان عند الله. اللهم بصاحب السلاسل الثقيلة وحليف السجدة الطويلة فرج عنا فرجا عاجلا قريبا كلمح بالبصر أو هو أقرب من ذلك. اللهم شافي كل جريح ومريض، اللهم رد كل غريب، اللهم بالمعذب في قعر السجون فرج عن كل أسير، اللهم فك أسرانا وردهم إلينا سالمين، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الدين وأحلل غضبك على القوم الظالمين. اللهم صل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر وحفه بملائكتك المقربين وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم انصره وانتصر به وأعزه وأعزز به وانصره نصرا عزيزا وافتح له فتحا يسيرا واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله وتذل بها النفاق وأهله وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا وما قصرنا عنه فبلغنا. ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورحم الله من قرأ سورة الفاتحة وأهدى ثوابها إلى أرواح موتى المؤمنين والمؤمنات وإلى أرواح جميع الشهداء والعلماء ومن مات على الإيمان مع الصلوات.